بعدين برجع لك بعدين. شباب اجوا هلا ماشي شاردين بسرعة فوق. لا اله الا الله، شو هذا؟ في كاميرات عندكم فوق، في كاميرات عندكم فوق ابو الشباب. شو جابوا هذا؟ بعرفش اجوا اتشبينا على التنادي عليهم من تحت، لحقهم يجروا شفتهم من طلع طالع. اختفوا زي لمح البصر يا زلمة. زي لمح البصر اختفوا. اجوا ماشي بعرفش اي سيارة ركبوهم. شو في خير؟ بسلامة. خليني انا بطلع. يابا ريحته. مش عارف كيف اختفوا زي لمح البصر انا. شباب اثنين شباب اثنين لابسين اسود. انا شفتهم يا زلمة، ضليت انا شفتهم، انا قاعد فوق على لا فيش سيارة، حطوه شردوا. رن على الشرطة، رن على الشرطة. بين واحد يا شاب صغير ميت. رنيت على الشرطة. يوم ما صدقت، انا جد ما صدقتش حالي من مرة يا زلمة. شفت نفسي صحت عليه. مش عارف انت شايفهم يعني انت؟ شفتهم انا على الكاميرا، انا قاعد فوق على المكتب شفتهم على الكاميرا. ايوه رن رن على الشرطة، رن رن على الشرطة الزلمة. صوروا صوروا. تعالوا تعالوا تعال تعال ابو الشباب، تعال. اسمع اسمع اسمع، تعال لك مفهوم كلامك، كاميرا خفية، كاميرا خفية. كله صغير كاميرا. كل احترام لك حبيبي، كل احترام لك سلامات، كل احترام، كل حكي بقول الكاميرا، كل احترام. ليش تحكي، ليش تحكي؟ الله يسامحك يا عم، الله يسامحك. شوف هذا الكاميرا، كل احترام. بس بس بس. هات الاغراض، هات. بعطيك قد ما بدك، قد ما بدك يا حاج. لا يا عم تحط، قد ما حاج، قد ما بدك. لا يا عم تحطش، قد ما بدك تحطش. لا يا عمي بطل. حطش. بعطيك 50، بعطيك 50. لا يا عمي، لا لا حاج جهد عليك. لا يا عمي، لا لا حاج جهد عليك الله، مشدين عليك. لا يا عمي، لا بديش بديش. لا يا عمي، لا وقعنا في جريمة. شو لا يا عمي، لا عمي، ما انت كشفت نص شيء. ولا بعرفكم، ولا بعرفكم. كشفنا حاجة يا اخي، ولا بعرف. خلص اعطيه 100، اعطيه 100. ولا يا اخي، ولا ولا تحط لي ملايين. بلك عشان يا حاج ملايين، بقول لك لا. لا يا عمي يا اخي، ليش تسوي هيك منجد؟ يا الله ما قلت لك يا عمي، خذ بجوت عليك الله. لا يا عمي، لا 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 لا، اعطيه 200 يا عم، اعطيه 200. طلب اقول لك لملايين تحط لي. ما هي قريبه كرنتينا يا اخي لو سمحت. طب لو شايفنا ولا بعرفك يا اخي، ولا بعرفك. طب نحط، اسمع، هات حطها هون منجد، حطها هون تعال. يا اخي ليش يا حاج؟ ولا ولا لا يا عمي، لا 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 حاج استر علينا الله. لا يا عمي ما خصنيش، انا ما شفتك ولا بعرفك. صرت شايف القتيل ولا شفت شيء ولا بعرف فيه. افتح لي الباب يا اخي لو سمحت. بعطيك 300 لو سمحت، ولا تعطيني، بقول لك ملايين. ما هي الكرتينه قريبه. ملايين بقول لك، ملايين. بتطلع مع الزلمة، بطلع معك، انا بطلع معك خلص. ملايين تحط لي بقى. ممنوع. عرفت اسامي؟ بعرفك شيء، بعرفك شيء يا عمي، وانا عمري شفتك. طب ليش حاج، شو السبب؟ ليش؟ بديش. لا يا عمي، لا ما بدي يا عمي. شو بدك بنعطيك؟ لا لا ولا بدي ملايين. ما بحطش بسيارتي شيء، بحطش بسيارتي، بحطش يا اخي لو سمحت، لو سمحت، لو سمحت يا اخي، لو سمحت، لو سمحت، لو سمحت، لو سمحت بديش تحط. ايوه اطلع يا اخي لو سمحت. يا زلمة خلينا نفتحها يا زلمة. يا اخي لو سمحت، لو سمحت يا زلمة شو تسوي هيك منجد يا زلمة؟ حطها يا زلمة، افتح حط تعال. لا يا اخي. يا زلمة يا اخي حط شيء بسيارتي، حط شيء مش عارف يا زلمة. خلص يا زلمة، يا اخي لا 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 ولا شيء. ملكين ملكين يا اخي بديش احط بسيارتي شيء. ملكين ملكين بعرف بديش احط بسيارتي، بديش احط ولا شيء بسيارتي. لعبه لعبه، بعرف انه لعبه، بعرف بديش احط بسيارتي شيء. اسمع ابو عيشه رمضان. ابو عيشه انا. بتعرفني؟ ها؟ بتعرفني؟ بعرفكش. لا يا زلمة، يمكن قلت له بعطيك 300، قلت له على شو اسمه. يا اخي لو سمحت انا بديش تحط سيارتي شيء. خلص اخذك انا معي طلب. يا اخي بديش انا تروح معي. لا لا ولا شيء ولا شيء. قديش طلبك انت؟ ولا بدي، انا بطلت اروح اروح على البوت. لا لا معي طلب كاميرا خفيه. كان معك برنامج كاميرا خفيه، خلينا نرجع معك يا حاج. كل احترامي لك يا حاج. كمان كاميرا طلبك عطلني. في كمان كاميرا غير. عم تقتل يا زلمة. صلاح، ابو صلاح، العريس. شفت شباب طالعين من هون اشي معهم موتور. لا اسرع على الشغل بسرعة. انا برن على الشرطة، انا برن لهم. يلا شوي فينا نظبط بعض شوي. يلا هلا هلا هذا هو. شو بس الرجل على الكاميرات. لا على شرطة، على شرطة، انا برن على الشرطة، انا برن على الشرطة خلاص 100 100. انا برن على الشرطة. ها ايه انا بدك غاد ابعد. انا رنيت رنيت ورنيت خلاص. بالصدفة اشتري شو اسمه باكيت دخان، هم اجوا شابين على موتور وضربوا على فوق يا زلمة. الو يعطيك العافية. سائق معك سائر سلهب. عمالي بالصدفة، عمالي بالصدفة أنا بشتري من عند منطقة اسمها سنجر هذه هون. حكيت معه. عمالي حكيت. أنا شفتهم، أنا شفتهم، وأنا شفتهم. طب هذا تشوف. لا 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 شافت فيهم من هم جايين الحميد الحبايب ماشيين، استغربت على الكرمايه ضليت اصور فيهم. يعني ما سيارتي عليها كاميرا صغيرة بتجيب، صورتهم يا حاج. حاج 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 صورناهم، السيارة جابتهم بالصدفة. طب تشوف نشوف شو هو. لا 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 ما هو نشوف شو هو. ممكن يكون لا يا زلمة، لا لا لا. ملكين. كنا كاميرا خفية. يلا كاميرا، يلا كاميرا باي. كاميرا باي.